الشخير. إن الشخير مشكلة تواجه قسما كبيرا من الناس ومن أعمار مختلفة، من الأولاد حتى المسنين. وفي بعض الحالات تعاني النساء في سن اليأس من الشخير، والنساء الحوامل عند بداية الحمل وقبيل الولادة. ويعود الشخير إلى أسباب عديدة، منها وضعية النوم، فالنوم على الظهر قد يسبب الشخير. البدانة، إن الدهون المحيطة بالعنق تضغط عليه وتسبب ضيقا في التنفس. الحساسية وإفرازات الأنف التي تسبب انسداد مجرييه أحيانا. كذلك الإصابة بالرشح والتدخين يؤديان إلى الشخير. أما وسائل معالجة الشخير فهي تختلف بحسب كل حالة، فالإقلاع عن التدخين وتخفيف الوزن وتعمد النوم على أحد الجانبين واستعمال وسادة تجعل من الرأس أكثر ارتفاعاً، والتخفيف من تناول الكحول والمأكولات اللبنية عند المساء، كلها أمور تساهم في التخفيف من الشخير أو إزالته.